هلا والله. اليوم الفيديو حيكون يعني شلون غير حيكون عن البرجر. كيف نسوي برجر بطريقتنا. اوكي، الحين بس الحاجات اللي مرة مهمة. اول شيء خبز برجر على حسب انتوا ايش تحبون، و هذا كاتشب ومايونيز وبس. وعلشان البرجر بارد حنروح وحنحمل زيت على بال هو ما يحترق. يلا نروح. طبعا عشان الفيديو هذا كيف تكمل عليه ما ادري شلون السبب، بس يلا. البرجر باقي قاعد يحتر، قاعد نحميه الصاج. معلش وكان التصوير شوية تعبان، يبغى الكاميرا تعديل، فبإذن الله الجاي أفضل بإذن الله. وحشوف انت قاعد تهتمي، خايفة والله. يلا بجيكم من هنا وتشوفوا. بروح بجيب برجر وبجي. طبعا هذا البرجر برجر خبز البرجر طبعا مع كاتشب ومايونيز. يلا غدا سوينا البطاطس والبرجر، يلا بنبدأ نحطها في الخبز. يوم